Bonjour! Alors, comme promis, on va parler des cheveux colorés. Les cheveux colorés, qui connaissent Kafsin, qui connaissent Lassa, qui connaissent Dgdgin, ولكن on le sait tous, on sait très bien que c'est pas Kafsin Char. Mais. كيزيد علينا نصبر وانا الاولى عزيز عليا نصبغ شعري واخا كنعرف بانه راه غيتكرفص مي جو مي جو مون فو غنصبغو جو مون فيغ بليزيغ ايبي من بعد يحل الله فوالا وكاين الناس اللي خصهم يصبغو باسكو تيطلع لهم الشيب باسكو ما كيعجبهمش راسهم ديك الشيب طالع وكاين اللي غير سارة ما عنده الشيب ما عنده حتى حاجة كيبغي يبدل لي كولور بحالي فوالا كل مرة في لون كل مرة في شكل دونك فوالا الوغ دابا اللي عطا الله عطا حنا كنصبغو حنا كنتكرفصو على شعرنا وحنا كندقدقو دابا بقات غير فاش غادي نديرو له زعما سا سي ابول مو اغيان نقول لكم ما تصبغوش شعركم حيت انا الاولى كنصبغو دونك سو سخي ايبوكريت دو لو دير دونك لا كومون فير كومون جيري دي شوفو كولوري الوغ بروميير دي شوز كتبدا اليتاب ديال الصباغه في حد ذاتها ما نبقاوش عاوتاني بون سي فري كل مره كنبدلو في اللون ولكن ما نبسلوش ما نعيقوش بحال دابا بوغ باسي دو كليغ و فونسي حلو سهل باش نغلقوا الشعره حلها سهل ولكن باش نفتحوا اللون ديالها صعيب شي شويه سورتو الا بغينا ندخلو نبدلو من واحد اللون غامق بزاف غادي الكحوليه ولا باغون تري فونسي وبغينا نوصلو لان بلون تري كلير تما فين كتاكل الشعره العصا الوغ في هذه الحاله هذه انا كنصحكم ما تدوزوش دقه واحده من لا كولور فونسي لا كولور كلير il faut y aller par étapes بشويه بشويه كل مره اون اكليرسي ان بو اون داو ونعاودو اون اكليرسي ان بو اون داو حتى نوصلو لا كولور اللي بغينا سون ترو باغريسي لو شوفو اي بيرسونيلمون ما سي سكو جو في جو ديكولور جو بشويه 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 حتى وصلت لهاد لا كولور كي مو بلي دايور فوالا فوالا دونك ها حنا هضرنا على لي زيتاب ديال لا ديكولوراسيون راه دي فوا تقدر تكون حتى الخمسه سته د المرات وحنا تنصبغوا وتنمشيو بشويه كما شفتي دي بشويه بشويه بالتدريج كنصبغوا ونعالجوا ونصبغوا ونعالجوا حيت اللي كيجرح ويداوي كما سا لي ديغا ما كيكونوش كثار بزاف اي بي لي غاسين ما نبقاوش وقت ما طلعوا لينا لي غاسين وبغينا نصاوبوهم نعاودوا الشعر كله منين كيطلعوا لي غاسين بحال هكا بون soit on décide de les laisser parce que c'est aussi une mode de laisser les racines foncées soit on décide de les faire نقدوهم مع اللون ديال الشعر كله اي دون سكالا اون في كو لي راسين ما نديروش الشعره كلها باش ما نتكرفصوش عليها باسكو لتحت راه لا كولور ديالو مزيان Après l'étape du lavage, donc des cheveux qui sont colorés, il vaut mieux les laver ماشي بزاف ما نغسلوهمش بزاف نغسلوهم اقل عدد ممكن ديال الغسلات في الاسبوع بون بيان سور ما نبقاش شعرنا موسخ ما نبقاش نخليوه يتعلق ويبدا كيطيح دونك جو نو دي با سا ولكن زعما ماشي وقت ما دوشنا شامبوان وقت ما غسلنا لو شامبوان كيبقى غير للضروره اي بي اون بي يوتيليزي اوسي لي شامبوان سيك بون اونتر غيمي تا ميم ماشي مزيانين ولكن غير بون سا ليميت ان تي بو لي ديغا حيت لو شامبوان سيك كنديرو غير في لي غاسيل ما كنديروش في لي لونغور لو شامبوان سيك بحال هذا لو باتيست بون موا جي اشتي سبيسيال بلوند ولكن اونيتمون ما عجبنيش بزاف ما كنستعملوش بزاف حيت كيبان لي كيخسر لي اللون ديال شعري كيخسر لي داك لو بلون مي باغ كونطخ لي جون اللي عندهم لي شوفو فونسي جو بونس كو سا فا با ديرونجي سي فري كتلقى واحد البيوضيه شويه في لي غاسين ولكن يفو جوست بيان فروتي بالفوطا وما كتبقاش ديك البيوضيه لو بلون جاني بحال اللي كيردو شويه اورانجي مي فوتا كان شعري على سبا دغيا كيرجع اورانج واخا هذا هي لي بوغ بلون Sinon, pour les cheveux qui ne sont pas blonds, je parle des cheveux colorés dans l'absolu. Il y a un shampoing sans sulfate spécial cheveux colorés qui hélène le mouchkil. Par exemple, moi c'est ce que j'utilisais avant. Je ne sais pas si vous arrivez à le voir. Donc, Hada, c'est pour cheveux colorés. Il est sans sulfate avec un minimum de produits agressifs. Donc, il est hélène à la couleur. Mais par la suite, je me suis rendu compte que pour le blond, Hada. ما خدامش بزاف باسكو داك لو بلون كيصفر حيت المشكله اللي عندنا كاع هي في لو بلون كيولي ليموني وداك لو كوتي اورانجي دو بلون هو اللي ما كنحملوش هو اللي كيخلينا نبقاو كل مره كيخصنا نعاودو صباغه الوغ كومون فير دونك بوغ لي جون اللي عندهم لي شوفو كلير اي فو ميو الي فيغ ان شامبوان بلو جو فو مونتري ما سولي كي جيم بيان دابا اللي لقيت هو هذا بلوند اي بي غنوريكم لا كولور ديالو كما الي سي سا
دونك هو هكا داير. دونك il corrige داك لي داك لا تانت اورانجي داك الليموني اللي كيطلق فوق من الشعر اللي كيطلق بلوتو الشعر مورا الغسيل كيحيد. اي بي معاه لو ماسك ديالو فوالا هو هذا. دونك هاد الزروقيه اللي فيه ان نوتراليز لي تون اورانجي اي اون اريف ا غاردي اون جولي كولور بلوند. Sinon, il y a aussi un head up. Malheureusement, je ne sais pas si je l'ai. À chaque fois que je l'achète, il a sa farte. Ou le head up. Le blonde, c'est Urban Keratin. Donc, le blonde Saint-Tropez. Donc, il est bien. Ou le conditionneur de l'eau. Moi, j'alterne l'île qui te fait parce que tu vas au magasin professionnel. Donc, l'île qui te fait à l'étranger. Donc, tu es l'île mouchkil. Et puis, pour préserver aussi le blond, il y a ça. هذا لو سوان باتين. الوغ هاد لو سوان باتين ديال جاك ديسونج هذا كينشف شويه الشعر فدير يفو با اون ابوزي. الا درناه كنديروه واحد مره في 15 يوم ولا مره في 20 ايام اي بي اي فو ميو يتخلط مع ان دي ميلور ولا مع ان ماسك باش ما تكونش ديك لا سيشخاس كثيره بزاف. مي اي لي تري بيان اي كوريج تري تري بيان ديك داك لا كولور اورانجي اللي كتطلق فوق من لو اللي كتطلع بلوتو فوق من لو بلون. Sinon, celui que je viens de découvrir et qui est bien aussi, les Semelto. Alors, il y a un Femmeri, par contre, je l'achète dans Carrefour, c'est ça. Il y a un Femmergel, enfin, Carrefour, qui est plutôt le shampoing ou qui est l'après-shampoing. Il y a la couleur de l'eau, si vous arrivez à voir. Donc, il y a la petite teinte violine. Donc, il y a qui corrige. Donc là, je vous ai montré plusieurs produits. Bon, ce que j'utilise moi pour préserver mon blond. Ou quand même, j'ai coulé, mara qui خسر و مره مره كي طلع لي داك لا كولور اورانجي لي ما زويناش. مي بون ان توكا جيسي دو جيري دو سيت مانيير كوم سا ما بقاش نصبغ كل نوبه. مي سا سي لو بلون. لو بلون هو اللي كيكون صعيب شويه بور لونتروتيان. لي كولور فونسي كوم جو فوزي دي ان سامبل شامبوان سان سولفات faire l'affaire. Il faudrait pour cheveux colorés. Et puis mais si la خسرت لينا la couleur automatiquement باش نقولوا راه le coiffeur ما صوبناش la coloration مزيان ou la درنا une coloration de mauvaise qualité. Non, parce qu'il y a plusieurs facteurs qui font que la coloration كتخسر. اولا الشمس. Donc الا كضربنا الشمس بزاف على الشعر la couleur elle vire واخا كتكون فونسي كتبقى غاديه وكتفتح parce que elle s'oxyde un peu plus. Sinon le ma ديال الحمام ديال الزنقه الا كان الماء ديال البير باسكو تتكون فيه الملوحه بزاف الوغ حتى هو كيقدر يغير لينا شويه اللون ديال الشعر. كاينه كيا دوطخ اللي كيغير اللون ديال الشعر. يا aussi البحر la piscine. Donc tout ce qui est agressif. Et puis le brushing. Il est en dire le brushing بزاف بزاف وبالحراره كثيره بزاف sans thermoprotecteur. Alors حتى هو كيبدل اللون. يا لو ليسور aussi الناس اللي كيديروا لي بلاك بزاف حتى وقت هما يقدر يتبدل ليهم اللون. Donc il faut faire très très attention des soins des masques دائما. Il faut pas zapper ديك l'étape ديال le masque surtout فهاد لي بارتي هادو. Bon, le shampoing شحال ما قدرنا نقصو منه شحال ما مزيان نغسلو بلو ديميلور. اي بي ميم بلو ديميلور لي جون اللي عندهم لي شوفو تري تري سيك كيزيدو هاد ليصات هادو هاد لي لونغور هادو كيديرو فيهم ان ماسك. سينو لي جون اللي ما عندهمش لي شوفو سيك وكيديرو لو شامبوان ديالهم نورمال الوغ حتى هما بوكو بوكو دو ماسك. اي بيان سور ما نساوش لي بان دويل قبل من الغسيل وديكشي. ولكن فيت كاف زيت البلديه راه زيت العود زيت الزيتون ديال الماكله حتى هي كتكون فيها الملحه. دونك حتى هي كتقدر تخسر لا كولوراسيون وكتخسر الشعر دو مانيير جينيرال الا ما كانتش ادابتي. دونك الا كنا بغينا نديرو زويته ديال الزيتون اي فو ميو تكون بلا ملحه ولا ما يكونوش عندنا لي شوفو كولوري. ولا الا درناها وحنا عندنا لي شوفو كولوري نكونو عارفين بان راه يخسر لينا اللون ديالنا وما عندنا فيه الغرض. غير ما نمشيش نمسحوها في الكوافير من بعد نقولوا اه شتي دالي واحد لا كولوراسيون ما زويناش وديكشي. Donc voilà, c'était le moment de partage du week-end. Je ne sais pas si je vous ai été utile ou pas. Mais en tout cas, moi, ça m'a fait très très plaisir de partager avec vous. Profitez de ce qui reste du week-end. Ma head stiwal, wahed gal sdar, faire un masque, lire un livre, ne rien faire, juste se reposer. En tout cas, il faut profiter de ce qui reste de ce dimanche. Je vous fais, je vous dis un grand grand au revoir et à très très vite au cours de la semaine.